السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. في هذا الفيديو باش ندير معكم واحد الوصفه نتاع صابلي ناجحه 100% بعد ما لصقت حبه فوق حبه جاتني 100 حبه. نتمنى ان شاء الله انكم تتابعوا الفيديو حتى الاخير. ما تنسوش ديروا لي جيم اشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. وبالنسبه للبنات اللي ما انضموش للجروب الخاص بقناتي نقول لكم مرحبا بكم. اسم الجروب هو كل ما يخص قناه خديجه للطبخ الحلويات والديكور. هنا درت 500 غرام زبده، نزيد عليها 2 باكي لافاني. بالنسبه للكاس اللي كيلت به سكر كلاصي هو الكاس تاع 240 مليلتر، درت 2 كيسان. من الاحسن السكر كلاصي تكون مغربلينه. نخلط سكر كلاصي مع الزبده حتى يولوا لي كيما البوماد. من بعد نزيد عليهم 4 حبات بيض كاملين. نخلطهم مليح. من بعد نزيد 2 كيسان تاع زيت. انا هنا كما كتشوفوا راني نخدم بالباتور باش بالخوف نكمل. من بعد نزيد الخميره الكيميائيه. انا هنايا درت 4 نتاع الاكياس. بالك تقولوا راكي مكثره، ولكن هذه هي مادام راني باغيه ندير حبه فوق حبه. وكي نبدا نكسل في العجينه نديرها متوسطه. في الاخير نزيد فرينه حتى تلم ليا العجينه، ولازم تكون متماسكه وفي نفس الوقت تكون طريه. هذه هي العجينه كما قلت لكم، لازم تكون طريه وتكون متماسكه في نفس الوقت. وهاد العجينه باش تكسلوها لازمكم ديروا بلاستيك. كما شفتوا الوصفه درنا فيها الزيت. انا حطيت البلاستيك ودرت فيه العجينه في الوسط. من بعد نبدا نكسلها. بالنسبه للسمك تاع العجينه لازم تكون متوسطه، ما لازمش تكون رقيقه بزاف حتى كي تحطوا الحبات يطيبوا لكم بالخوف يحمروا لكم لتحت. وما لازمش تكون غليظه بزاف حتى ما تطيب لكمش. بالنسبه للطوابع، اي طابع متوفر عندكم نجموا تطبعوا به. هنا بعد ما طبعت الحبات نعاود ندخلهم يطيبوا من تحت. هذا هو الشكل النهائي نتاعهم. هنايا برك الدور ضارب في الكاطو ولا في الصابلي على هكاك راه يبان لكم احمر بزاف، ولكن هذا هو اللون نتاعهم وراهم طايبين مليح. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم حتى نتوما تجربوه. بالنسبه للبنات اللي جربوا اي وصفه من وصفاتي نتمنى ان شاء الله انكم تحطوها في الجروب الخاص بالقناه واللي هو كل ما يخص قناه خديجه للطبخ الحلويات والديكور. هنايا بعد ما لصقت حبه فوق حبه درت ديكور خفيف. بالنسبه لهذا الكاطو نتاع القلب كنت خلطت المربى مع الكولورو الاحمر. هنا درت ديكور خفيف بالسكر كلاصي على حساب صاحبة الطلبية، كانت باغية كاطو سامبل ولا صابلي خفيف.